الصفوة بتبقى عينهم على الانتخابات مش عينهم على المواطن البسيط. لكن دلوقتي معانا على التليفون الدكتور مراد علي المتحدث الرسمي باسم الحرية والعدالة. مساء الخير يا دكتور. السلام عليكم يا فندم، ازي حضرتك؟ اهلا بحضرتك. تعليق حضرتك ايه على اللي بيحصل دلوقتي؟ والله تعليقي ان دي احداث مؤسفة. احنا من امبارح قلنا للناس في جبهة الانقاذ ولما وقعنا سويا على وثيقة رفض العنف في الازهر قلنا كان احد البنود فيها عدم اعطاء غطاء سياسي وعدم تسويغ العنف وقبول العنف، وده كان واضح جدا. ايوه فهم. بعدها بساعات، بعد ما مضينا الوثيقه سوا بساعات، طلع قاده جبهه الانقاذ وقالوا لا احنا برضه هنشارك في التظاهر، واحنا نصحناهم وقلنا يا جماعه انتوا تعطوا الغطاء السياسي للعنف، والشكل مريب جدا. هل انتم موافقين على العنف ولا لا؟ لازم الوضع مش مجرد ان انا اقول كلمه امضي على ورقه وبعد كده اجي على الارض هعمل حاجه ثانيه. هل في مكان في العالم؟ هي جبهة الانقاذ يا فندم دعت للتظاهر. ما انا هسأل بس حضرتك حاجة عشان حضرتك توضحها لنا. اكمل كلامي يا فندم الاول. طيب حضرتك بعد اذن حضرتك. هل من قبيل التظاهر السلمي ان يتم القاء قنابل مولوتوف على قصر رئاسه؟ ما هو ده السؤال في العالم من التظاهر السلمي ان يتم القاء قنابل مولوتوف على قصر الرئاسه. للاسف الشديد دكتور البلدعي طلع كتب بالانجليزي، طبعا ما كتبهاش بالعربي، كتبها بالانجليزي علشان العالم الغربي هو اللي يسمع الكلام دوت، بينما ابنائه في مصر ما بيكتب كلام بلغه ثانيه. دكتور البلدعي كاتب ايه؟ كاتب ان العنف والفوضى سيستمران طالما لم يستجيب الرئيس لمطالبنا. كتبها فين هل هذا تهديد ولا ده نوع من الايه؟ كتبها فين يا دكتور؟ والوضع في البلد. ضيف حضرتك بيتحدث، انا بحترم جدا حواره، بيقول فعلا الوضع خطر، انا موافقه جدا، وفعلا ان الناس المواطن البسيط يتعرض لهزه في الثقه في السياسيين. طبعا لما اشوف الناس لا تهتم بمصالحه ومصممه على جر البلد للفوضى، مصممه على جر البلد للعنف. احنا بيننا وبين الانتخابات البرلمانيه شهرين، لا عايزين نغير الحكومه. طب ما تنزل الانتخابات وتفوز يا سيدي في الانتخابات وشكل الحكومه زي ما انت عايز، ولا هو موضوع قهر وموضوع ان انا اما انا واما الفوضى والعنف؟ الحقيقه موقف مريب جدا. انا بحبط الشكل لما يكون شكل مصر قدام العالم ان قصر رئيس الجمهوريه يتم القاء قنابل المولوتوف عليه. حد يفسر لي ده؟ انا عايز البلدعي، عايز دكتور البلدعي، وعايز استاذ حمدين صباحي، وعايز دكتور عمرو حمزاوي اللي كان النهارده في المسيره هو وزوجته المحترمه، عايزهم يبرروا لي، يقولوا لي ازاي هم قبلوا وازاي هم استمروا وازاي هم مشوا مع اولاد. انا بعتبر اللي عمل كده دول عباره عن شويه مجرمين. اللي بيعمل قنابل مولوتوف يرميها على قصر جمهوري. ما حضرتك المسيره اللي حضرتك بتتكلم عليها اللي كانت فين يا دكتور؟ ده تفتكري ده سائر؟ ده مجرم يا دكتور. المسيره اللي حضرتك بتتكلم عليها اللي كانت فين يا دكتور؟ نعم؟ المسيره اللي حضرتك بتتكلم عليها اللي كانت فين؟ اللي كانت فين يا دكتور؟ المسيره اللي حضرتك بتتكلم عليها اللي كانت فين؟ المسيره اللي طلعت من الوضع العدويه بتاعت الاتحاديه، مش كل المسيرات. مش هو امبارح اعلنوا الزحف الى الاتحاديه؟ ده بيكون بيزحف على اورشليم. يعني ايه الزحف على الاتحاديه؟ طب هو في حاجه يعني النهارده لما بتطم معاك ناس حاجه من الاثنين، اما انك تسيطر على اتباعك. احنا التيار الاسلامي عملنا مظاهرات كان حضر فيها ملايين، اللي هي كانت بتاعت نهضه مصر، ما حضرش فيها حادثه عنف واحده، لم يتم حاله تحرش واحده، لم يتم حاله سرقه واحده. اما انك انت قياده سياسيه تستطيع السيطره على الناس وتصفيعهم وكده، وبالتالي من حقك بقى انك تطالب على رئاسه الحكومه. اما انك ليس لك سيطره على اتباعك، فبالتالي كنت انت مش عارف تسيطر على نفسك والحزب بتاعك، مش عارف تسيطر على الناس ماشي معاك في مظاهرات، عايز تبقى رئيس حكومه على ايه؟ اذا كنت انت مش عارف تمشي حاجه، طيب مش عارف تسيطر على مظاهره، مش عارف تجري حاجه. جبهه الانقاذ الحقيقه النهارده بمشاركتهم في المظاهرات واصرارهم عليها بالرغم من علمهم ان هيتم اعمال عنف، بيخلونا ان احنا نشك في قدرتهم على اتخاذ القرار الصحيح. يا جماعه حرام عليكم البلد اللي انتوا بتعملوه. دكتور مراد معلش في سؤال بس يا دكتور، حضرتك بتقول ان الدكتور البرادعي كتب ان العنف مستمر، كتبها فين؟ على تويتر يعني؟ على تويتر قال العنف والفوضى سيستمران بالانجلش. chaos and violence will continue in Egypt as the president is not listening to the people. لا الكلام ده قايله حضرتك على التويتر بتاعه. طبعا زي ما قلت لكم مش هتبقى بالعربي، وانا بستغرب جدا هو ليه بيكتب تويتر بالانجليزي مختلف عن التويتر اللي بالعربي؟ حاجه غريبه. نعم. دكتور مراد علي، شكرا جزيلا لك على هذه المداخله وشكرا